قليو قرنين فلفل. نحيو الفلفل ونقليو البصل. بالنسبة للبصل باش نقصوه كيف هكايا كيما نتاع الشرمولة. في نفس الوقت نسلقو شوية الحمص، قليو اللحم، قليو الطماطم والهريسة. نمرقو شوية بالماء، شوية ملح، تابل وكروية، شوية كركم، شوية زيت زيتونة. كملوا نصبوا الماء والحمص ونغطيوها ونخليو المكونات الكل تطيب مع بعضها. كي نحسوا اللحم طاب والحمص نزيدوا القرعة. كي قريب تطيب القرعة واللحم نحطوا قرين فلفل حار ونزيدوا شوية زبيب. ورشة صغيرة فلفل أكحل.